باب السرقلي فوق والباب الكيلون تصير الوجه مالتها لجوا. تمام اخوان، هذا احد المتابعين طلب من عندي بانه الكبسل الابواب، وهذا عادي. هسه بعدين راح نقول لكم شلون بعد ما يحط المعاكسة. طبعا اسهل طريقه واسرع طريقه تثبت كليبسات بالخشب اضبط، اذا كان بس كابسه compressor هوائية ثبت كليبسات عمو تقدر تغير براحتك الحشو. هسه راح يكبس الكبسه الاخيرة ونشوفكم. هذا ايش عندك؟ هذا الاخير عندك، هذا باوع كيلو صار وجه مالته جوا، هذا الظهر الداخل. تمام، تثبته بهاي اضبط كابس اليدوية عمود ما يتحرك. شوف قاعدة عدل على القياس المعاكسة، ثبتنا واحدة وهنا واحدة. طبعا بهالصوره يحط بلوكه عليه، شوف بلوكه عليه، بلوكه اي شيء تكبس الباب بشيء، يعني حسب الامكانية اللي عندك.